لو رجع فيك الزمن 3 سنين لورا، شو أول قرار كنت رح تغيره؟ أغلب الناس رح تقول كنت رح بلش بشي جديد، كنت رح أتعلم مهارة، كنت رح استغل وقتي صح. بس المشكلة ما الماضي، المشكلة إنك هلأ عم تعيد نفس الأشياء، وبعد 3 سنين رح ترجع تقول نفس الجملة. قديش في ناس اليوم عم تقول يا ريتني بلشت من 2 سنين، يا ريتني استغليت الفرصة لما اجتني. بنفس الوقت في ناس بلشت من 3 سنين وأخذت القرار، واليوم حياتها اختلفت بالكامل. الفرق بيناتهم ما الحظ، الفرق انه في ناس قالت لا وخافت، وفي ناس قالت نعم وجربت. وهلأ نفس الفرصة ممكن انت عم تجيك، ما بس لتغير وضعك المالي، لتغير طريقة حياتك بالكامل. فأنت عندك خيارين، يا أما تقول لا وترجع بعد 3 سنين تقول يا ريت، أو تقول نعم وتكون من الناس اللي بعد فترة تقول الحمد لله إني أخذت. إذا حاسس حالك إنك جاهز تتعرف على فرصة حقيقية غيرت حياة ناس كتير، اكتب لي كلمة عمل بالتعليقات.